السلام عليكم. ناجية بنت حماد بن محمد عون. بنت حمد، oui. تفضل اختي، هذه. تفضل، نحط X الحزب. سامحني، ال portable لازم تخليه هنا. تفضل. تاخذ. نحط X بحذا الحزب اللي انا مختارته. ايوه. ندخل. خلاص. فما ستيلو داخل. تمام. شكرا. من بعد نحطوني. تفضل. تفضل. صحي إذا سمحت لنا رقم 67. رقم 67. شكرا. وتابعوا بتاع التاريخ. مرحبا. عايشة. أنا أول مواطنة تونسية تنتخب في العالم العربي في تونس، مرحبا بك. يعيشك. تحب تقول لنا كلمة؟ تفضل. أكيد، نحب أول حاجة نقول لي أنا فرحانة برشا إني أنا نكون أول تونسية أول حاجة qui vote، وثاني حاجة إن شاء الله تونس sera dans la bonne voie بعد ces élections. نحب نترحم على كل شهداء تونس و نترحم على محمد البوعزيزي، الشرارة الأولى لسيد الثورة، ونحب نوجه نداء للتوانسة اللي ما يحبوش يمشوا ينتخبوا. Croyez-moi، c'est une sensation exceptionnelle. يعني يمكن توا تقولوا لا مانيش باش ننتخب على خاطر ما نعرفش شكون باش نختار، mais le jour même باش تحسوا انتو شكون انتو باش تميلوا. C'est une obligation comme un droit، ونطلب منكم please please try to vote ASAP. امشيو من تونس، امشيو نهار لحد وفوتوا partout dans le monde، ce sera aujourd'hui، غدوة وبعد غدوة، ما تفلتوش الفرصة. نتمنى تونس ديما تعيش في أمان وفي ازدهار وتكون in the top of all Arab countries، and thank you very much للكل اللي هوني في l'ambassade، et encore نحبكم يا توانسة ونحب تونس وربي يعيش تونس ديما ديما قدام. Thank you.